السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم علي قواش من قناة علي نوفا اكس، واليوم جينا لكم بواحد الفيديو جديد. الخوت عافاكم ما تخرجوش، هذا الفيديو غندير لكم شرح كامل كيفاش تلعبوا مهنة لاعب على الموبايل. انا الخوت ما كرهتكمش، تهبطوا دابا ديروا شي اشتراك وشي like باش يوصلكم الجديد، راه كنديروا محتوى مفيد بزاف. كنا درنا في واحد الحلقة اللي فاتت درنا طريقه تحميل FTS، والحلقة اللي قبل من هذه درنا في افضل العاب حراسة مرمى، واللي قبل من طريقه تحميل FTS. ودابا غنديروا لكم طريقه لعب مهنة لاعب على الموبايل. اولا كندخلوا لجوجل كروم الاخوان، هذا بالضبط كتدخلوا ليه، ها هو تدخلوا ليه. تجيو هنا الخوت البحث كتكتبوا كتكتبوا الخوت بازار، الخوت هي بازار، تدخلوا ضغط بزر download بازار، ورا ايران يا خوت، تطبيق ايران. تدخلوا للتفاصيل، هاي الخوت التفاصيل بازار، ها هو الاخوان دخل، ها هو. ملي كيدخلوا الخوت ديروا ليه تحميل تثبيت، الاخوان يدخلوا رجع لكم. اذا الخوت ها هو دخل، نفتحوا معنا دخلوا ليه، كيطلب منكم التسجيل خوت ما تخافوش، التطبيق مأمن. صافي كتدخل البحث، انا غادي معكم خطوة خطوة. البحث هنا ها هي، تدخلوا هنا لبلاصه البحث، كتكتبوا PES 25، ها هي الخوت، هادي الخوت طب هادي، ها هي كتدخلوها الخوت اخوان، كتدخلوها كتوركوا على الازرة هادي وكتدخلوا. انا حتى الاخوان داخله عندي دابا انا دخلت عليها، المهم نتوما كتدخلوها. ملي غتدخلوا الخوت تبعوا معايا الخطوات اخوان. هاي اللعبة ها هي، دخلوا لها. دخلوا لها الخوت، كتضغطوا على هذه شروط بازا، تضغطوا عليها ويدخلكم الاشهار الخوت، كتصبروا غيدخلكم الاشهار. بری سوپرمارکت یه دونه چیپس بخری یا بری دکه سیگار بخری که واسه سیگار. ها هو الخوت ساهله، كتدخلوا كتضغطوا على هذا الاخوان باش تخطاو كلشي، تضغطوا على هاد start، تضغطوا على كتعاودوا توركوا على هادي هاي X، كتوركوا عليها كتشوفوا نيشان فين match legend، غاديين UEFA Champions League، Europa League، Master League، become a legend، ياك هي هادي. المهم الا كانت عندكم لغة مختلفة الخوت كتجيو حتى الاخر game setting، كتجيو langage هنا ال text، وكتحيدوا من البرتغالية كتردوها انجليزية، ولا الا جات معكم انجليزية خليوها. المهم الخوت دخلوا هنا become a legend new game، ومعايا مزيان. كديروا الجنسية ديالكم، كاينين كاع الدول، وعاوتاني فين كديروا الدوري اللي باغيين تبداو فيه. ها هو الخوت Premier League، دير هنا المركز ديالك، المركز نديرو حنا مثلا راس حربه، ماشي كاين تقدر تعزل 3 المراكز، انا عزلت غير واحد. كدير هنا ال name، حنا نديرو غير شي سميه، نديرو هادي. وهنا ديوني surname هو التوني ديالك، غتورك على هاد select ياك. ورك عليها باش تكبروا الحروف وكتب سميتها. غندير حرف هنا. هنا basic setting كدير هنا الرجل ديالك، هنا injury، هنا شطاحي كتورك، كدير كتورك على هادي بحال غتزيد هنا ودير مربع ويعطيك الحركه. المهم الخوت، داكشي غديرو نتوما من عندكم. هنا appearance تقدر تقاد وتقدر تجيب لعاب مقاد. كتمشي هنا currently data، كتمشي تقلب على اللعاب اللي بغيتي. بحال انا غناخدو هذا، احنا خدينا ماكناي، صافي ماكنايل. هنا عندك 20 نقطة كتضيف في الحاجة، بحال انت عزيز لك speed غتحطها فيه، stamina القوة، ولكن نصحك حط 5 في هاد ال body balance، وسير لل shoot، shoot power، عاد shoot technique، عاد سير سميتو فينايا ال jump، حيت غتولي تضرب كواري بالراس، حطهم فيه وكاين ياك. وهنا playmaker ديالك، عندك جوج نجامع، عندك وحده في التهديف وحده في ال one touch pass، ياك. انت فين تحطها؟ انا بغيت نحطها في ال dribbling، واخا راه صعب ولكن ماشي مشكل. انا كتعجل النمو ديالك كي غيكون type، هادي ما كتبهاش، نقز نيشان X. تجينا الصعوبة سهل، سهل جدا، سهل، متوسط، محترف، لاعب ممتاز. اصعب شيء هو extreme. وهنا كدير الوقت، انا باغي غير 5 دقائق. كتدخل نيشان كيدخلوك تلعب ماتش مع الهلال ضد انتر ميامي، كتدخل باش تلعبو. غادي غير نوريكم الخوت باش تعرفوا. المهم الخوت، من مورا هاد اللقطة كدوزو كتساليو الماتش وكيصيفطوا لكم الفراقي العروض وكتمشيو ليهم. المهم تكملوا، الا بغيتوني نشرح لكم نشرح لكم.